صل على محمد. هذا بول الابل. شكرا جزيلا استاذ. هسه شوف انا اصرف بول الابل. هذا حليب. لا اجيب سريع حليب. شوف هسه هذا شوف هذا حليب الابل شفتوه بعيونكم. ايوه. هسه اشربها شفاء للفيروس الكبد. شوف اللهم صل على محمد وال محمد. شوف تعال ابني تعال حبيبي سريع ويا مع الشيخ صالح. شوف هذا يبول. تعال حبيبي الغالي. شوف يبول. شوف هذا البول. ولا فيش محمد جان ولا فيش. تعال ابني امامي. شوف الله اكبر الله اكبر. هذا بول احسن علاج شفاء. شوف غرفة اها. شوف هذا البول. الاستاذ بارك الله فيك. شوف هذا محمد. شوف هذا البول الابل. هسه اشربه امامكم يا حليبه. بارك الله استاذ صالح. هسه اذا اجيب هذا الاخوي يجيب الحليب مال البوش. هذا البول شفتوا مباشر. بارك الله فيك تعبناك. السلام عليكم. شوف جلاس حليب البقر مع البول. حليب بوش. بارك الله. عفوا والله ما حد. شوف خلطناه شفتوا بعيونكم. هسه اشربه يم الجمل. الشيخ صالح تعال يمي معي حتى امام. شوف هذا احسن علاج. تعال ابني هنا. بارك الله فيك مع الشيخ صالح. شوف هذا البول مع الحليب شفاء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول بول الابل شفاء لكل الامراض خاصه الفيروس الكبد والمرض اسداد الكبد والمرض السرطان والالتهابات. شوف هسه اشربها انا صايم ولكن اشربها هذا السنه. شوف بسم الله الرحمن الرحيم. شوف بسم الله. هذا بول الابل وحليبه. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ابني شوي اللي جاي عدل. شوف بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سقاني واجعلني من المسلمين. وهذا هو سنة النبي صلى الله عليه وسلم. شربنا بول الابل وحليبه. وهذا مع الجمل الحلوين مع الاستاذ صالح. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. وهذا هو سنة النبي عليه الصلاة والسلام. هذه كل الناس اللي مصاب بالفيروس الكبد والسرطان والالتهابات يشرب بول الابل وحليبه وساعة يسمع القرآن بالهيدفون يطيب بإذن الله تعالى. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.